ارواح نبدل لك هذاك stylo ب tricot عطاتها لي جارتي. راني جاي. اذا ما على بالكمش، هالخطره بديت سلسلة جديدة وين قلت لكم راكم تشوفوا هاد ستيلو غادي نبدلها ب iPhone 17 Pro Max ويديه واحد فيكم. كيما سمعتوا، غادي نقعد نبدل هذاك ستيلو حتى نوصل iPhone 17 Pro Max، وكي نوصلوا ان شاء الله نخير واحد من les abonnés ونعطيه. ودروك انا رايحين عند بنادم الاول باش نبدلو معاه. دروك اني وصلت، غادي نطبطب ونشوفوا شكلي. اصبر، ما تهضرش، نعطيك المايك. بصح شاك جاي دير؟ نسيت commentaire تاعك. ايه، صافي، سقسيك شعرتك وراها. لا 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 لا، صاي غلط. خوتي، ماكش عارف بلي جارتها تسكن en face ليه كاع كيما هاك، كان مقلشها. Boy, I got your bitch all in these. They know I'm a big boss. Got a دروك راهم باغيين يعرفوا هاد التريكو هذا من شريته ولا شكون عطاه لك. المهم، هاد التريكو عندها قيمة كبيرة عندي parce que جابوه لي في cadeau d'anniversaire، تسمى راك عارف. شكون جابه لك؟ ما تحاولش تفهم، انسان عزيز عليا وصافي. وقيلا. وماذا بك دروك الا تبدله كاش حاجة اعلى قيمة منه، malgré ما عندهاش قيمة هذا. هذيك تريكو تاع جارة سفيان راه عندي. دروك قولوا لي في les commentaires شكون اللي يبدل معايا بكاش حاجة وانا نجي عندك في البلاصة اللي تكون فيها. est-ce que غادي نقدروا نقعدوا غير نبدلوا باش نوصلوا iPhone 17 Pro Max ويديه واحد فيكم؟